السلام عليكم ورحمة الله. كدايرين؟ لاباس عليكم؟ صحة لاباس؟ دايرة صحيحتكم مزيانين؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله باذن الله. نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم التشكيلة اللي حطيت لكم في الفيديو الاول. نتمنى ان شاء الله تكون عجباتكم وغادي تعجبكم ان شاء الله، حيت شي حاجة اللي زوينة ومتقونه. ونتمنى ان شاء الله تعجبكم هذه التشكيلة اللي غنحط معكم عاوتاني. ومرحبا والف مرحبا، وما تنساوش ليا ال like والاشتراك باش الفيديو يطلع ويشوفوه الناس في اليوتيوب. هادشي اللي كاين البنات، ما تنساوش ليا شي like زوين باش نعرف واش الفيديو عجبك، الفيديوهات كيعجبوكم ولا لا. يعني شي فيديو المهم لايكات اما زوينين اما اي حاجة كتحسوا بها كتبوها ليا في سميتو في الكومونتيرات. تنسى ديوش عليا. المهم اي حاجة عجباتكم ولا ما عجباتكمش كتبوها ليا في ال commentaire باش نعرف شنو هما الاخطاء اللي كندير وشنو هما الحاجة الزوينة اللي كتعجبكم كنديرها. ومرحبا والف مرحبا. ندوز معكم لهاد القفيطن عشاق اللون الاصفر، عشاق اللون الاصفر. هانتوما هذا الزموري ما بينش مزيان، نعطيكم شوية الاضاءة. هانتوما الزموري هاد رشمه الزموري هادي ما كاينه رشامي بزاف. الزموري هذا. المهم صلحوا لي الاخطاء، واش الزموري ولا بانتي كروا هذا. هانتوما الناس صنايعيه غيكون الزموري قلت انايا. هانتوما الشكل ديالو خدمته بهذا الشكل هذا، يعني بدلت شوية الطرز الرباطي وخدمته بهاد الخدمة هذه. هانتوما الرشيمه كيفاش جات وصيبتو بالرنده. الرنده هانتوما الضريس الرنده كيفاش داير على ال col كامل ونازل من هنا ودايره ليه ال gourmette، يعني كله رنده نازل حتى لتحت والضريس في الفتيحات، ضريس باللوينات حتى هو لما يكونش يبان. وانا غنوريكم ان شاء الله منين نحيدهم غنوريكم كل حاجة. هانتوما الشكل نازل بال gourmette حتى لتحت، ال gourmette باللوان اللي مخدومين بهم هادو هما اللي نازله بهم بال gourmette، لون حدا لون، كلشي باين. كميمات هانتوما كميمات، واحد الصفير اللي زوين. انا ما زعما انا ما كنلبسش الصفر بزاف، ولكن هذا الصفر هذا عجبني واللوينات اللي دخلوا فيه. هانتوما شوفوا الضريس الرنده شي حاجة متقونه مشغولة يديكم. كنبلغ التحية لمولات الرنده من هذا المنبر هذا ومن هذا الفيديو هذا، وكنقول لها شكرا لك على هذه الخدمة الزوينة المتقونه. هانتوما الرنده ديالها هانتوما الضريس الشكيل. هانتوما راه كلها باللوينات اللي طرزات به وهما اللي نزلات بهم الرنده كاملة حتى لتحت. وعندي راه باقي ما ساليتش الخدمة، يعني عندي جوج اخرين هادو درت منهم ثلاثة، هاد الصفر هذا وجوج في الكحل حتى هما اللي جاو زوينين ان شاء الله. غير نوجدهم راه غنصورهم لكم. هانتوما الخديمه الكميمات جات فيهم هاد الرشيمه هادي ديالها نيت، وعجبني الصراحة الصفر. كي قلت لكم انا ما كنلبسش الصفر بزاف، ولكن هاد الصفر هذا عجبني. كنت كنقول ما غيطلعش زوين، ولكن ملي تخيط طلع زوين ودخلت فيه دوك اللوينات اللي شفتو. هانتوما الشكل ديالو. فتيحات حتى هما الضريس باللوينات. هانتوما الشكل. انا كنوريكم الشكل باش تشوفوه مزيان. والطايات كي قلت لكم كاينه 29 30 كي قلت لكم في الفيديو الاخر، يعني كاينه ال taille. المهم كل قفطان غنحط لكم ال taille ديالو باش كل وحده تعرف ال taille ديالها وشحال كتلبس. واللي بغى شي حاجة مرحبا والف مرحبا. مرحبا بكم عند قناة مليكة ام سعد. ما تنساوش ليا اللايكات وشي commentaire زوين كي قلت لكم. ايوا القفيطن ديالنا الصفر هو هذا، ندوز معكم القفيطن واحد اخر. كنوريكم غير الرشمه كيفاش جات، حيت مولفين الرباطي كتشوفوني كندير الرباطي. هذا الزموري ولا panty-croix، و100% الزموري هو هذا. نتوما الشكل ديالو كيفاش مخدوم. ندوزو للقفيطن واحد اخر، ندوز معكم لهذا القفيطن هذا حتى هو اللي كيسميوه هاد الرشمه هذه الجليجه. درت مع هاد الدريره هذه، حيت عندي نفس اللون في الجلابه ديالي ومدخله ليه في الطرز رباطه اليد بحال هاد اللوان، يعني هما جات معاهم الدريره حيت داخل فيهم نفس اللون. هانتوما الخديمه والعقيدات كلشي باين. هانتوما الخديمه كيفاش دايرة. هانتوما الشكل ديالو جا السطوق كميمات، الخديمه عين عقده حتى لتحت الضفيره، والعقيدات بلديين، كلشي درتو بالعقيدات بلديين، ما دخلتش العقيدات الاخرين. شي حاجة اللي زوينة ومخدومه على اليد، وشي حاجة اللي متقونه. والطريزه هانتوما كيف كتشوفوا، فتيحات. الشكل ديالو خديمه. جات هاد كميمات جا فيهم هاد الشكل هكا بالدريس، كلهم درت لهم هاد الدريس حيت هاد الدريس ادمي وزويون. السفيفه اللي في الضفيره اللي درت ليهم، درت لهاد القفطيطن هذا الضفيره والدريس. هانتوما الشكل ديالو كيفاش هو اللي جا، شي حاجة زوينة ورائعة تبارك الله ما شاء الله. هانتوما كيفاش جا. والدرور راه نتوما غتاخذوا الدرور على يعني بنادم ياخذ بحال دابا هذا راه انا الجلابه عندي في هذا الشكل ومدخله ليها نفس الوان، يعني واخده ليها هذا، ولا واخده ثاني هاد الدرة هادي، الدرة اللي فيها حتى هي نفس اللوينات، راه كنلبسها نيت مع الجلابه حتى هي. هادشي اللي كاين البنات، نتمنى ان شاء الله التشكيلة ديالي تعجبكم، وقولوا لي الراي ديالكم في كومونتيرات. اي حاجة قولوها لي، ما كاين حتى شي مشكل، انا كنقبل يعني اي واحد يا كنعجبو يا ما كنعجبوش، يعني ماشي مشكل. مرحبا بكم والف مرحبا في قناة مليكة ام سعد. ها انتم البنات السدير جا عامر لكم هكا مع الضو، هو دابا باين. ها انتم الصدر عامر نص طوق، وشي حاجة اللي غتعجبكم ان شاء الله. انا متاكدة غتعجبكم. ايوا ديروا لي ال like، ديروا لي ال like ما تنساونيش في les likes. مرحبا والف مرحبا. المهم انا ما ديوش عليا هاد السيفوره راه كتطرطع عليا. المهم هادو غندوز معكم القفيطن واحد اخر ان شاء الله. ندوز لكم هاد القفيطن زرق bleu marine مخدوم بالصقلي، صقلي الصاري. وانا راه كنخدم كلشي بال bâton، ما كنخدمش بشي صقلي اللي ماشي هو هذا. المهم يقبلوا لي على الدريرات، راه انا قضيت غير الدرور اللي عندي، الدرور ديال الجلالبي هما اللي درت. نتوما اللي خدا ان شاء الله شي حاجة ياخذ لها دريره ديالهم. نتوما السطوق كميمات، العقيدات بلديين، الضفيره سفيفه، المهم سفيفه ومخدومه باللون bleu marine والصقلي، وكلشي باين. الشكل كنبعد لكم باش تشوفوا كيفاش القفطان جا. فتيحات كلهم راه فيهم السفيف، نيمات ونسطوق لكم هكا باش يبان الشعه ديال الضو. هانتوما الشكل. هانتوما كميمات والسفيفه هابطة حتى لتحت. المهم ما تديوش على التروينه، ضروري كنصوروا راه ضروري كتبقى التروينه. الجماعة طوالي هذا الشيء وعلقته العلاقة خصني نعلق، خصني نطوي، ماشي مشكل، حتى حاجة ما خسارة فيكم. مرحبا والف مرحبا. نتمنى ان شاء الله باقي واحد القفيطن واحد اخر غنشاركو معكم، والاخرين باقي ما جبتهمش من عند الخياط، نجيبهم ان شاء الله غندير لكم فيديو واحد اخر ان شاء الله باذن الله. والقفيطنات يعني هانتوما على حسب، ماشي عراض ماشي ضيقين، يعني العبار كيتشد من هنا حتى لهنا باش تعبروا، باش تعرفوا كيفاش تعبروا من هنا حتى لهنا. هذا كيتسمى صدر. هنا كتعرفي راسك واش كتلبسي 31 29 30 32. هادو هما الطايات اللي عندي انا، taille standard الا واحد هو اللي عريض. هانتوما السطوق. دوزو القفيطن واحد اخر، دوزو لهاد القفيطن اللي في الزيتي. هانتوما بهاد الرشيمه هادي اللي زويونه كتعجبني انا، هاد الرشيمه خدمتها شحال من مرة وقلت علاش لا لي ما نديرهاش لكم في القفيطن هذا. هاد الزيتي ودخلت فيها هاد اللوينات، دخلت فيها هاد ال rose واللون مسيكي والخزي والخضر شوية مداير، يعني شوية مجهد، ولكن جاو زوينين هاد اللوينات تبارك الله ما شاء الله. هانتوما دابا نمشيو واش غيبانو، هما غيبانو دابا اللوينات. درت ليها هاد الرشمه ديالها، درتها ليها هنايا، والكميمات والسفيفه والضريس، شي حاجة اللي زوينة ومتقونه. هانتوما السفيفه، شي حاجة اللي مخدومة على اليد، والضريس هو اللي درت في القفيطنات كاملين. هانتوما السفيفه. داير الضرس كامل ونازل من هنا، والعقيدات اللي درتهم في نفس اللون ديال الطرز. هانتوما نزل العقيدات حتى لتحت، والفتيحات حتى هما بالسفيفه. هاد الزيتي جا زوين تبارك الله ما شاء الله، الطي ديالو راه يعني راه عريضة. هما الشكل ديالو كيفاش داير. قلت نغير على الرشامي اللي كاينين في السوق، نغير شوية باش تكون شي حاجة اللي مغيرة. وانا اول مرة دابا كنصايب هاد ال collection ديال هاد القفيطنات. هانتوما اللون الزيتي ديالو كيفاش جا، راه درت معاه هاد الدريره. المهم نتوما غديروا معاه، كل واحد غيدير الدريره اللي كتجي مع وجهه اللي كتعجبو. يمكن لك ديري هاد ال saumon ولا rose هو فاتح، يمكن لك ديري هاد الخضير، يمكن ديري اي لون، اي لون في هادو يمكن ديرهم غيجي زوين. هانتوما. البلاصة. هانتوما العرض، اللوينات باينين هنا، rose، الخضير فاتح، الخضير طالع، والمسيك. هما الشكل والعقيدات راه دايرهم باللوينات حتى هما، يعني كاع الالوان اللي في الطرز دايرهم في العقاد. وقولوا لي كيفاش جاتكم la collection اللي صايبت لكم، واش عجباتكم واش ما عجباتكم. شوف كيفاش التشكيلة كي جاتكم. هانتوما الزيتي ملي كنهز عاد كيبان الزيتي، هذا هو اللون الزيتي اللي فيه. انا درت مع هاد الدريره، ولكن كل واحد يدير الدريره اللي بغا. هانتوما كتيفات، هادشي اللي كاين البنات. ومنين نوجد الشكيلات الاخرين اللي باقيين عند الخياط واللي باقيين في الرنده غنشاركهم معكم ان شاء الله باذن الله. السطوق وهادو ديالهم هنا والكميمات. اللي عجباتو شي حاجة يسكريني ويصيفط لي ال screen، وانا غنحط لكم كل حاجة والعبار ديالها. هو الشكل هادشي اللي كاين البنات. وساليت هادشي اللي ساليت دابا، انا شاركته معكم. شارك معكم واحد الجليليبه، شارك معكم هاد الجليليبه هادي ديال واحد ال cliente ديالي غزاله تبارك الله ما شاء الله، الله يحفظها ويحفظ لها ماما حتى هي cliente ديالي قبل منها. هادو من الكليانات ديالي الاولين، يعني كيخدموا عندي كل تما، يعني العام كله هما كيخدموا عندي الطرز تبارك الله ما شاء الله. شوفوا هاد الجليليبه كيفاش طلعت بهاد اللوينات، لون ترابي اللي درت ليه هاد اللوينات هادو اللي جاو رائعين تبارك الله ما شاء الله. خدمات بنص طوق. الكميمات وهما بنفس الرشمه، الرشمه اللي زوينة تبارك الله ما شاء الله، يعني شي حاجة اللي ماشي قديمة جديدة وجات رائعة بهاد اللوينات تبارك الله، وغتجي على مولاتها تبارك الله ما شاء الله. شي حاجة اللي زوينة، صحتك وراحتك تخيطي وتعاودي ان شاء الله. نشارك معكم واحد الجليليبه اخرى، واخا الفيديو غيجي طويل المهم غتصبروا معنا، موالفه كندير لكم 10 دقائق ماشي مشكل. اللي ما شريت نزه. هانتوما نشارك معكم واحد الجليليبه اخرى. هاد الجليليبه حتى هي ديال واحد الكليانه اللي كتثق فيا بزاف، انا كاع clients ديالي كيثيقوا فيا، كيعطيوني يقول لك هاكي الثوب ديري فيه اللي بغيتي. انا كيعجبنا الذوق ديالك ديري اللي بغيتي. هذيك الرشيمه نيت اللي هنا هانتوما دخلت فيها نيت شي لوينات، تقريبا راه بحال اللوينات اللي دخلت هنا هما اللي مدخلاه، الا هاد اللون ما مدخلاش، هذا هو اللي ما دخلتش. هانتوما اللي جات زوينة ورائعة حتى هي تبارك الله ما شاء الله. السطوق وكميمات وهي راه تقريبا ال dégradé ديال الزيت جات مع هاد القفطان صراحة تلبس معاه. هادشي اللي كاين البنات. مرحبا والف مرحبا، ما تنساوش ليا like واشتراك، اللي باقي ما اشتركش في القناة مرحبا والف مرحبا، وكنشكركم كلكم كلكم، وتنتمنى لكم ان شاء الله يبلغكم ربي رمضان لا فاقدين ولا مفقودين ان شاء الله باذن الله. هانتوما لا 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 ايوا المهم مع السلامة، الى فيديو واحد اخر. يساليو القفيطنات الاخرين ان شاء الله، نساليهم في الخدمة ونجيبهم عند المعلم، وانا معكم ان شاء الله. ما تنساوش ليا ال like واشتراك. وشي commentaire زوين، قولوا لي شنو كيفاش عجبوكم هاد القميصات هادو، هاد القفيطنات ديال العيد كيفاش عجبوكم، قولوا لي. ومرحبا والف مرحبا عند قناة مليكة ام سعد، ومع السلامة الى فيديو واحد اخر ان شاء الله. مع السلامه.